نعطيكم لي ديتاي et la terminologie ديال une coupe d'architecture. هاد لا كوب d'architecture اللي مقطوعه على لا بارتي ديال لي زيسكاليي. هنايا لا بارتي ديال لي زيسكاليي. اولا برومييرمون غادي نشوفوا هاد لاكاج ديال ليسكاليي هي طالعه عندني حتى النيفو ديال لا تيراس. ملي كتكون هاد لي زيسكاليي واصلين حتى لا تيراس كتسمى ان تيراس. هاد لا تيراس كتسمى ان تيراس accessible. accessible ça veut dire on peut monter هاد لا تيراس كنقدروا نطلعوا ليها. دونك هاد لاكاج هاد لي زيسكاليي هنا هما هذا كتسمى هذا كله كيتسمى لاكاج دي زيسكاليي. هادي لا دال سوبيريور ديال لاكاج دي زيسكاليي. هادو سو سون دي اوفرتور pour l'aération et l'éclairage. وهنايا هاد لا بارتي ديال الفونداسيون. نشوفوا لا بارتي ديال الفونداسيون شنو عندنا فيها. عندنا فيها برومييرمون المور دو فونداسيون. عندنا هنا هذا سيتان شيناج. عندنا هنا سيتان بلوكاج اللي جا تحت من لا دال سيتان بلوكاج. هذا سيتين لونغرين كي غولي ما بين لي بوطو. سيتين لونغرين هذه. هذا سي لا دال دو سول. هنايا عندنا هذا سي لا هوتور سو بلافون. ما بين هاد لا دال و هاد لا دال كيتسمى لا هوتور سو بلافون. هنايا لا دال سوبيريور ou bien plancher supérieur ديال الريتشوسي. وهنا بلانشي سوبيريور ديال ليطاج. هنا غادي نشوفوا هنايا في ليكسير هذا سي لونطري برينسيبال. فوق هاد لابي ولا لوفيرتور هاد الباب هاد لابورت هنايا اللي فوق منه سي لينتو. هذا سيتان بالكون. هذا كله سيتان بالكون. هاد البالكون عنده واحد الكونسول هي. وهذه سي لا بوتر. هاد لا بوتر راه لاصقه في الكونسول. هذه لا بوتر اللي حدا الكونسول سي لا بوتر. هذه سي لا بوتر. هذا اللي عندها الروطومبي اللي عندها هذا الروطومبي سي لا بوتر. هذا سي الغارد كور ديال البالكون. هذا سي لينتو ديال لوفرتور ديال الباب ديال البالكون. هذا سي لا بوتر. هذه سي لا بوتر. وهذه سي الكونسول ديال البالكون. حيت البالكون عنده في لا دار التحتانيه عنده كونسول وفي لا دار الفوقانيه عنده اون اوتر كونسول. هذا حيت لا كوب لي زيسكاليي واصلين حتى لا تيراس. دونك عنده ان كاج. هاد لاكاج ديال لي زيسكاليي اللي قلنا هذه لا دال ديالو داكشي. هنايا شوفوا هذا سي لو مور داكروتير. عنده لا هوتور ديال ان غارد كور. علاش؟ لان لا تيراس اكسيسيبل. ملي كتكون لا تيراس اكسيسيبل هاد لا هوتور كتكون عندها ان هوتور ديال غارد كور. هنايا شفنا هاد لي دال وهذا شنو بقى لينا. دونك لي كونسول هادو تحت منهم لي بوتر. غنشوفوا دابا لا بارتي ديال لي نيفو. هنايا شوفوا النيفو اكستيريور عندنا بلس موان 0 كنت معكم في واحد الفيديو وريتكم كيفاش كنكالكوليو لي نيفو. دونك هنايا هاد النيفو 0 كنزيدو عليه لا هوتور سو بلافون بلس هاد لا دال كيعطيني الدوزيام نيفو 3 اللي هو 3 متر 65. كنزيدو عليه هاد لا هوتور سو بلافون بلس هاد لا دال كيعطيني تروازيام نيفو اللي هو 730. شنو قلنا؟ من فوق هاد لا دال حتى لفوق هاد لا دال كنزيدو لا هوتور سو بلافون بلس لا دال كيعطيني 730. هاد النيفو ديالاش ديال لا دال ديال لاكاج ديال لي زيسكاليي. شنو درنا؟ خدينا هاد النيفو وزدنا عليه لا هوتور سو بلافون بلس لا دال عطاني هاد النيفو بلس 10.10. هذا هما لي نيفو اللي عندنا هنايا. دونك هنايا شفنا هاد لا بارتي ديال الفونداسيون وشفنا سميتو وشفنا هاد لا بارتي ديال البيطو ارمي. لا بارتي ديال البيطو ارمي اللي هي لينطو ولا بوتر والكونسول بلس لي دال ولي هنا بالنسبه
عندنا حتى لابارتي ديال البيطون ارمي كاين عندنا حتى في لي زيسكاليي اللي فيها لي مارش بليس الباياس. كاين واحد الباياس هنايا، وهنا البالي حتى هو اون بيطون، وعنده ان بوتر حتى هي عندها ان بوتر، ولا دال ديال سميتو لي دال كاملين كلهم البيطون. وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصل لكم جديد.